السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم في شرح جديد. شرحنا لهذا اليوم عن واحد من أقوى التطبيقات في مجال الترجمة، ألا وهو تطبيق Microsoft Translator، لما يحتويه على أكثر من 100 لغة للترجمة. لو توجهنا ودخلنا للتطبيق نشرح بعض مميزاته. الميزة الأولى مثلا اللغات، مثلا مختاران العربية لا الإنجليزية. من تدخل إلى العربية، وهذا يمكن التطبيق الوحيد بهذه الميزة، تقدر تختار الدولة، مثلا العراق، الأردن، السعودية، الكويت وبقية الدول العربية. يعني تختار مو بس العربي، لا، ولغة الدولة أحيانا. النقطة الثانية والمهمة جدا أنه تقدر أنه بالكلام يترجم لك أو تنطي voice، يعني بال voice تحكي تتكلم وأيضا يترجمك. مثلا قلت هسه أنا بهذا الفيديو بهذا شو اسمه كيف الحال، ترجم لي إياها إلى اللغة الإنجليزية بالتحديد الأمريكية، اللكنة أو اللهجة الأمريكية. أيضا بي يعني ترجمة للصور اللي هي الصور المصورة أو تلتقط الصورة من التطبيق. نضغط على زر الكاميرا هذا، مثلا أنا ما راح التقط، راح أخذ صورة جاهزة عندي من الاستوديو وراح يترجم لي إياها بهذا الشكل. هذه بعض مميزات هذا التطبيق الرهيب والقوي جدا. لهنا وصلنا إلى نهاية الفيديو، أتمنى كان فيديو مفيد. نلقاكم في فيديو جديد، سلام.